والله حلوة. هذا زهومتين ترى. ديك الرومي وديك الدجاج شان فرامكس. شوف نار هاي بتهاوش الحين. شوفوا الرومي لابد انه يعزل، لابد انه يعزل اخس. تراهن ربياتهم صغار، يعني من يوم صغار ربياتهم جميع قصدي. هات كان فرامكس خلاص لابد انه يعزل. هذه نهاية العشرة. هات هس خلاص لابد ان نعزل الرومي عن الدجاج. خلاص جاء الوقت اللي يعزلن. خلاص الرومي الحين عمره تقريبا 4 شهور. ننقل لنا الشبك اللي هناك الرومي خلاص نحطهم جنب الدجاج.
شوف الديك ذا، هذا هجين ترى، هجين عربي مع الدجاج حق المشروع، وهذا هجين وهذا هجين، ورصاص ذاك هجين. هذا يلا يدخل راسه مع حقة الماء لأنه عرفه كبير ذا. عموم يعني مهما يكن ربيات من يوم هن صغار أو من يوم هن كبار يبدأ يتهاوشن. الرومي أو الديوك، أنا عندي ديوك ربيات جميع يجيهن وقت يتهاوشن، لكن يجيهن وقت يعني يدخل الشيطان. والرومي كذلك أنا بديت أشوفهم يتهاوشن، كان في رومي بقى الشبكة اللي بجنبهم بعد بديت يتهاوشن. هذول شوف الحين دجاجة الرومي من حينها قشرة أصلا، أنثى الرومي قشرة ترى، بمعنى أنه ما تبي شريك معه. صحيح ترى لي. شوف شوف رابيل يبي له صبر. عندنا استشارة نبي نروح نشوف واحد من الشباب يقول عندي فقاسة تهج حرارته، بمعنى ترتفع حرارته وهي وازنة. قلت له عنده مكيف؟ قال نعم عنده مكيف. قلت له هاجي نبي نجيك نشوف عنه، ناظر وش المشاكل، هيتر، تهوية، نبي نشوف عاد نرد لكم وش المشكلة. ناظر هل هو تهويته صحيحة للفقاسة، أو الهيتر مثلا فيه مشكلة ما يقفل على وزنية معينة. نبي نشوفه الحين. وقال تعال على قولتهم عطنا الخبرة اللي عندك تسلم ابشر. تدرون شنو المشكلة اللي لقينا عنده؟ فتحات التهوية كان مقفل على جدار هنا. شوفون أبعدنا مر نحل المشكلة مثل ما قلت قبل شوي، معناته المشكلة تهوية. هذا أكبر خطأ، لأن تهويته وين؟ سواء جانبية أو تصير خلفية مثلا، لا تقرب لما جدار. شفتوا المشكلة قبل شوي؟ أنت ترى أنها سهلة، أنت ترى أنها ما فيها مشكلة، اللي عنده خبرة يرى يقول صحيح وشو مقفل فتحات اللي ورا. لكن الواحد اللي كان مبتدئ يعني خطأ بسيط يقع فيه ما يتوقع وش عواقبه يعني. حتى يوم قلت ترى مصور متوقع أن المشكلة، قال أبيك تصور أجي، قال أبيك تصور، لأني أنا يقول مبتدئ ولا أدري ما عندي الخبرة الكافية، عشان كذا قلت بصور لكم شيء عملي. تحياتي لكم.